هكذا تم إسعاد هذه السيدة بينما كانت تبيع القارورات المياه على مستوى الطريق. تابعوا معنا. راح نتفرج على بالي بلي هذه ماشي يعني يجي نهار وربي يكرمني. كان واحد الانسان بالك تليفون قال لي ما تهضر عليا ما توري الماركة تاع التليفون، والله غير قالها لي. امين يا رب. هاي نديرها باش ما يبانش الهاتف، راه زيد في البواطه، تستاهلي كل خير. الله. Avec plaisir، تستاهلي كل خير. هذا حاجة une somme تاع 20 مليون، تسمى هنايا تسمى 20 مليون، وهنا كاين 20 مليون. حب يقول شحال؟ 8 مليون وب40 هذا. T'annoncer si je peux te garantir شكون نبعث لك شهرية كل شهر لي t'as vu، مانيش راح non plus. المهم ربي سبحانه اليوم قال لك انا راني صح والله انا بعد العسل يسر، والحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ربي ان شاء الله يجبر بخاطرك وبخاطر جميع واحد تعاونك. ان شاء الله، الله ربي يحفظك.